نحن نقيس حياتنا بالثواني، بالسنين، بمسافات الطرقات التي نقطعها، لكن هناك مقياس آخر، مقياس لا يكترث بوجودنا. تخيل أنك تقف في محيط، ليس من الماء بل من المادة المظلمة والفراغ. في هذا المحيط نحن لا نبحث عن كواكب أو نجوم، نحن نبحث عن المدن العظيمة للكون، نحن نبحث عن المجرات. المجرة هي كائن حي بالمعنى المجازي للكلمة، يتنفس، يولد ويحترق. واليوم سنحاول كسر حاجز الأرقام الجافة التي تحفظونها في الكتب المدرسية، لنرى كيف ترقص هذه الجزيئات الضخمة في باليه أبدي. عادة ما يخبرونكم أن المجرة قرص مسطح من النجوم. هذا صحيح، لكنه نصف الحقيقة فقط. خلف هذا الضوء تكمن الهالة، غلاف هائل وغير مرئي من المادة المظلمة يحيط بكل مجرة، يعمل كمرساة جاذبية. بدون هذا الغلاف لتطايرت المجرات في أجزاء من الثانية. نحن نعيش داخل قفص من الجاذبية، في هيكل لا نراه، لكننا نشعر بثقله في أصل وجودنا. فكر في الأمر، المجرات ليست جزراً منعزلة في الفراغ، إنها العقد في شبكة كونية عظمى، خيوط من الغاز تصل بين مجرة وأخرى، مثل أعصاب تربط أعضاء كائن واحد لا نهائي. نحن لا نعيش في كون من الفراغ، نحن نعيش داخل أحشاء كيان أعظم. هناك فكرة شائعة بأن النجوم داخل المجرة تتصادم دائماً. الواقع أغرب، الفضاء بين النجوم شاسع جداً، لدرجة أن المجرات تمر عبر بعضها البعض كالأشباح. إنها رقصة الاندماج. مجرتنا درب التبانة ليست ساكنة، إنها تلتهم المجرات القزمة المحيطة بها، وتستعد لموعد غرامي عنيف مع جارتنا الكبرى أندروميدا. في هذا الموعد لن يموت أحد، لكن الهوية ستتغير. شكل المجرتين سيتمزق لتولد مجرة جديدة تماماً، بشكل مختلف وبقواعد فيزيائية قد تتغير جذرياً. لا شيء يبقى على حاله، حتى الهياكل التي يبلغ عمرها مليارات السنين. إذا كانت المجرة كياناً يتطور، فما هو دورنا؟ هل نحن مجرد خطأ إحصائي نتج عن انفجار غازي؟ أم أننا الطريقة التي بدأ بها الكون في التفكير في نفسه؟ السؤال ليس أين نحن في هذا الكون، بل لماذا نجد أنفسنا قادرين على رؤيته؟ سنغوص في قلب تلك الغموض، في الثقوب السوداء التي تحكم هذه المدن، وفي السر الذي يرفض العلماء تسميته بوضوح حتى الآن. هل تساءلت يوماً ما الذي يمسك هذه النجوم معاً؟ ما الذي يمنعها من التفكك في فراغ العدم؟ ليس التماسك صدفة، بل هو استعراض للقوة في أبشع وأروع صورها. في قلب كل مجرة وحش، ثقب أسود هائل، سوبر ماسيف. لا تظنه مجرد حفرة، إنه المحرك، إنه العقل المدبر الذي يربط مليارات النجوم بجاذبية تجعل المكان والزمان ينحنيان كالقماش تحت وطأة وزنه. بجانبه تتوهج أقراص التراكم بطاقة تفوق ضوء مليارات الشموس، تبتلع الغاز وتنفث الإشعاع عبر ملايين السنين الضوئية. تخيل سرعة الدوران، ملايين الكيلومترات في الساعة، مليارات النجوم تندفع في سباق محموم، وكأنها خيول جامحة في حلبة كونية لا تنتهي. الأنظمة الشمسية تولد وتموت في لحظات، بينما تواصل المجرة دورانها كإعصار أبدي لا يهدأ. لكن السر ليس هنا، السر فيما لا نراه، المادة المظلمة، ذلك الشبح الذي يشكل 80% من كتلة الكون. هي التي تبني الجسور، هي التي تشد الخيوط، هي التي تقرر أين تولد النجوم وأين تموت. نحن نعيش في ماتريكس كونية معقدة، وقواعدها لا تزال سراً مكتوماً في أعماق الثقوب السوداء، في انتظار من يجرؤ على كشف المستور. هل المجرات ذكية؟
هل هي شبكة عصبية عملاقة تتبادل المعلومات عبر نبضات الجاذبية؟ فكر في الأمر. الكون لا يتوسع فقط، هو ينمو ويتشكل. كل مجرة ليست سوى خلية في جسد كائن أعظم، وكل انفجار نجمي هو إشارة في هذا الحوار الكوني اللانهائي. في المرة القادمة التي تنظر فيها للسماء ليلاً، لا تكتفي برؤية نقاط ضوء جامدة، بل انظر إلى آلات زمنية، إلى وحوش عملاقة، وإلى لغز ينتظر من يفك شفرته. نحن ننظر إلى الماضي، إلى حكايات كتبت بالهيدروجين والجاذبية قبل مليارات السنين. لكن إذا كانت هذه المجرات هي المدن، فمن يسكنها؟ ومن يراقبنا من خلف ستار الأفق؟ هل نحن وحدنا في هذا البناء العملاق؟ كيف نفهم هذه الفوضى الكونية؟ كيف نصنف المدن التي لا حصر لها؟ دخل إدوين هابل إلى المشهد ليضع الخريطة. شوكة هابل ليست مجرد رسم بياني، إنها قصة تطور. مجرات إهليليجية كروية هادئة، مجرات حلزونية نابضة بالحياة، ومجرات غير منتظمة مشوهة بقوى الجاذبية. كل شكل هو سجل تاريخي لولادة أو صدام أو موت نجمي. لكن هابل لم يكتشف الأشكال فقط، لقد اكتشف الهروب الكبير. انظر إلى الضوء القادم من المجرات البعيدة، ستجده يميل نحو اللون الأحمر. الانزياح نحو الأحمر. كلما ابتعدت المجرة عنا استطال طيف ضوئها، وكأن الكون نفسه يتمطط. هذا ليس مجرد انزياح، إنه الدليل القاطع. المجرات لا تكتفي بالدوران في مكانها، بل هي تبتعد عنا وتتسارع في هروبها نحو أطراف الوجود. فكر في التبعات. إذا كانت المجرات تبتعد، فهذا يعني أن النسيج الكوني يتمدد. نحن نعيش في كون مفتوح، كون يهرب من مركزه بسرعة تتجاوز في بعض الأحيان سرعة الضوء. هذا يطرح السؤال المخيف: إذا كان كل شيء يبتعد، فما الذي ينتظرنا في النهاية؟ هل سنبقى وحدنا في كون مظلم وموحش؟ تصنيف هابل أعطانا الهوية، والانزياح نحو الأحمر أعطانا الاتجاه. نحن نعرف الآن كيف تبدو المجرات، ونعرف أنها ترحل بعيداً. لكن ما الذي يدفع هذا التوسع؟ ما هي القوة الخفية التي تضغط على دواسة الوقود للكون؟ لا تظن أن المجرة هي المحطة الأخيرة. المجرات هي مجرد طوب بناء في هيكل أعظم بمراحل. مرحباً بكم في عناقيد المجرات. هنا تجتمع الآلاف من المجرات في تجمعات عملاقة مرتبطة ببعضها في حلبات جاذبية مشتركة. نحن نتحدث عن بضعة ملايين من السنين الضوئية من المادة، الغاز والثقوب السوداء، كلها تسبح في بحر من المادة المظلمة الساخنة. لكن اصعد أعلى في سلم الحجم، ستصل إلى العناقيد العظمى سوبر كلاسترز. تخيل عنقود لانياكيا العظيم، موطن مجرتنا. إنه ليس مجرد تجمع، إنه قارة كونية تمتد لأكثر من 500 مليون سنة ضوئية. آلاف المجرات، مليارات النجوم، تتدفق جميعها نحو جذاب عظيم، نقطة غامضة تمارس سحباً جاذبياً مرعباً على كل شيء في محيطها. نحن لسنا سوى ذرة في تيار كوني جارف لا يمكن إيقافه. انظر إلى الخريطة الكونية. المجرات ليست موزعة بشكل عشوائي، هي تشكل شبكة كونية تشبه إلى حد مذهل الخلايا العصبية في دماغ الإنسان. خيوط من المجرات تربط بينها فراغات كونية شاسعة، فراغات لا تحتوي على شيء، لا ضوء، لا مادة، لا زمن. هي صحاري الكون القاحلة التي تفصل بين واحات الحياة المجرية. هذا الهيكل العظمي للكون، هذه الشبكة التي تمتد عبر مليارات السنين الضوئية، هي التي تخبرنا بقصة أصلنا. كيف بدأت هذه الخيوط في التشكل من تقلبات كمية مجهرية بعد الانفجار العظيم؟
وكيف استطاعت الجاذبية ببطء شديد أن تجمع هذا الكم الهائل من المادة لتصنع لنا هذه المدن المجرية المتلألئة؟ في هذه اللحظة المجرات في العناقيد العظمى تبتعد عن بعضها وتتمزق الشبكة بفعل الطاقة المظلمة. إننا نشاهد أكبر عملية تفكك في تاريخ الوجود. العناقيد العظمى بدأت بالفعل في الانفصال، والكون يبرد والنجوم تنطفئ واحداً تلو الآخر في عملية موت حراري بطيئة. هل نحن نعيش في العصر الذهبي للكون؟ هل نحن في لحظة الحظ الأخيرة قبل أن يسود الظلام الأبدي؟ حتى وقت قريب كان كتابنا عن الكون محفوظاً جيداً. كنا نظن أننا نعرف كيف بدأت الأمور، لكن في عامي 2025 و2026 مزقنا الصفحات الأولى. لقد التقطت عدساتنا كائنات لم يكن من المفترض أن تكون موجودة، مجرات مستحيلة من الفجر الأول. إليكم GNZ 13. إنها نقطة ضوء، وحش كوني ظهر بعد الانفجار العظيم بلحظات كونية فقط. كيف يمكن لمجرة بهذا الحجم وبهذا التعقيد أن تتشكل في ذلك الوقت المبكر؟ إنها تكسر قوانيننا. إنها مجرة سبقت زمنها. ثم ننتقل إلى مجرات الفجر المظلم، سلسلة من المجرات المكتشفة حديثاً التي تمتلك ثقوباً سوداء فائقة الضخامة في مراكزها. ثقوب سوداء كان يجب أن تحتاج لمليارات السنين لتنمو، لكننا وجدناها مكتملة النمو في طفولة الكون. هي لا تتصرف كنجوم، بل تتصرف كبنات كونيين تشكل المجرات من حولها بضغط جاذبي مرعب ومفاجئ. وماذا عن مجرات الخيوط الذهبية المكتشفة في بداية هذا العام؟ تجمعات مجرية لا تتبع خريطة التوزيع المعروفة، بل تتجمع في تكتلات عشوائية ومتمردة. إنها تبدو وكأنها تتجاهل المادة المظلمة التي يفترض أنها تحكم الكون. هل قوانين الجاذبية كانت تعمل بشكل مختلف في ذلك الزمان؟ أم أننا نلمس خيوطاً لفيزياء جديدة لم نكتشفها بعد؟ هذه المجرات الجديدة GNZ 13 ومجرات الفجر المظلم والخيوط الذهبية شهود عيان على كون أكثر عنفاً، أكثر سرعة، وأكثر غموضاً مما تخيلنا في أعنف كوابيسنا العلمية. إنها مجرات ولدت من الفوضى وتنمو في الظلام، وتتحدانا لنعيد كتابة تاريخ الوجود من جديد. نحن لا نبحث عن مجرات في الفضاء فحسب، نحن نبحث عن الحقيقة التي ترفض أن نجدها. والكون بابتسامته الباردة لا يزال يخفي الأسرار الكبرى خلف أفق هذه المجرات العجيبة. السؤال الآن: إذا كان الفجر الأول مليئاً بهذه الوحوش، فما الذي يختبئ في العدم الذي نعتبره فارغاً؟ الكون ليس مكاناً للسكون، إنه ساحة معركة أزلية. في كل ثانية تقع حروب جاذبية عملاقة. عندما تقترب مجرة من أخرى، لا تبدأ حرباً بالأسلحة، بل تبدأ رقصة الدمار المبدع. شاهدوا مجرات الهوائيات Antennae Galaxies. عندما تصطدم هذه العمالقة لا تتصادم نجومها، فالمسافات بينها شاسعة كفاية لتمر عبر بعضها كالأشباح. لكن الغاز والغبار الكوني، هنا تقع الكارثة. تصادم الغاز يولد ضغطاً هائلاً يؤدي لولادة مليارات النجوم الجديدة في انفجار ضوئي واحد. إنه عنف يغذي الحياة، حيث تتحطم هياكل قديمة لتولد من حطامها مجرات جديدة أكثر ضخامة وأكثر تعقيداً. وماذا عن مجموعة ستيفان الخماسية ستيفانز كوينتيت؟ إنها مسرح جريمة كوني، 5 مجرات عالقة في صراع جاذبي أبدي. 4 منها تندمج وتتمزق، بينما تقف ال5 تتفرج.
أو ربما هي التي تشعل فتيل الانهيار. هذا التلاحم العنيف يترك خلفه ذيولاً من النجوم تمتد لملايين السنين الضوئية، كأنها جروح مضيئة في جسد الفضاء. هذه الاندماجات هي المحرك الحقيقي للكون. المجرات الصغيرة تلتهم بعضها لتكبر وتصبح مجرات إهليليجية عملاقة، وحوشاً صامتة تجلس في مراكز العناقيد المجرية تبتلع كل ما يقترب من أفقها. نحن نتحدث عن آلات زمنية تدمج ذكريات مجرات ميتة في كيان واحد ضخم. كل مجرة نراها اليوم هي نتيجة لهذه الحروب. درب التبانة، بيتنا، هي نفسها مجرمة حرب كونية، وهي الآن تستعد لوليمة أكبر بكثير عندما تصطدم بأندروميدا. نحن نعيش داخل سجل تاريخي من الحروب التي استمرت مليارات السنين. السؤال ليس من الذي سيفوز في هذه الحروب، بل ما الذي سيتبقى من المادة بعد أن تندمج كل المجرات في كيان واحد عملاق. هل نحن أمام نهاية العالم أم بداية الكون العملاق الواحد؟ الحروب المجرية هي مجرد الفصل الأول. في عامي 2025 و2026 بدأت الأبحاث تشير إلى شيء أكثر راديكالية: الجسور الكونية. لم نعد نتحدث فقط عن اصطدام المجرات، بل عن أنفاق تربط بين أطراف الكون. تخيلوا هذا: اكتشافات حديثة حول خيوط المادة المظلمة تلمح إلى أن هذه الخيوط ليست مجرد مسارات للجاذبية، بل ربما هي طرق سريعة للمعلومات الكونية. أبحاث جديدة تقترح أن الثقوب السوداء الهائلة في مراكز المجرات قد تكون بوابات أو مراكز لنقل المادة عبر طيات الزمكان. هل المجرات هي في الحقيقة عقد في شبكة اتصالات كونية أعظم مما ندرك؟ لا تتوقف عند هذا الحد. هناك أبحاث تجريبية حول المجرات المتمردة التي ترفض الانصياع لقوانين الجاذبية التقليدية. مجرات تدور بسرعة أكبر مما تسمح به كتلتها المرئية، وكأنها تستهلك طاقة من فراغ غير مرئي. هل هذه المجرات هي أولى الأدلة على حضارات من النوع الثالث؟ حضارات تسخر الطاقة المظلمة ذاتها لتعديل بنية مجرتها. فكروا في ثقوب الديدان المجرية، فرضية كانت حبيسة الخيال العلمي، لكنها اليوم تطفو على طاولة النقاش في كبرى مراكز الأبحاث. هل هذه الجسور هي المسؤولة عن نقل المادة بين المجرات البعيدة، مما يفسر سبب وجود مجرات شابة في كون يفترض أن يكون عجوزاً؟ كل هذا يغير مفهومنا عن العزلة. نحن لسنا محاصرين في مجرة واحدة، نحن جزء من بنية حيوية مترابطة وربما واعية. إنها ليست مجرد نجوم وغاز، إنها نظام تقني كوني يعمل بآليات لم نصل بعد إلى فك شفرتها. في العام الحالي بدأنا ندرك أن المجرات ليست أهدافاً نراقبها، بل هي لاعبون في نظام يفوق فهمنا. نحن ننظر إلى الماكينة الكونية وهي تعمل بأقصى طاقتها، ونحن بالكاد نفهم كيف نشعل المحرك. السؤال الذي يطرحه العلماء اليوم ليس هل هناك حياة في هذه المجرات؟ السؤال هو: هل هذه المجرات نفسها هي الحياة؟ الآن لنضع العلم التقليدي جانباً ولنواجه الحقيقة الأكثر رعباً. إذا كانت المجرات تمتلك هذه الهياكل المعقدة، وهذه الجسور التي تربطها، وهذه الطاقة التي ترفض قوانين الجاذبية، فماذا لو لم نكن وحدنا في هذا البناء؟ نتحدث هنا عن حضارات من النوع الثالث، حضارات تبني بيوتها على المجرات ذاتها. تخيلوا طاقة مجرة كاملة، كل نجم فيها، كل انفجار، كل ثقب أسود يتم تسخيره لخدمة شبكة عصبية عملاقة. إنها النتيجة المنطقية لتطور أي حضارة تملك زمام الملايين من السنين.
هذا يفسر لماذا نرى مجرات غريبة في أعماق الكون. مجرات تنبعث منها طاقات لا يمكن تفسيرها بالعمليات النجمية الطبيعية. نحن نراقب مواقع بناء كونية، حضارات تعيد هندسة الجاذبية وتمد جسوراً عبر الثقوب الدودية لتتجاوز قيود المكان والزمان. نحن مثل النمل الذي يحاول فهم ناطحة سحاب وهو يرى جداراً من الإسمنت. وماذا عن الشبكة الكونية؟ أبحاث 2026 بدأت تشير إلى شيء مرعب. هل هذه الخيوط من المادة المظلمة التي تربط المجرات نظام تشغيل؟ هل الكون يتبادل المعلومات عبر نبضات الجاذبية بين المجرات؟ وكأنها نبضات كهربائية في دماغ كائن حي؟ نحن نعيش في وحدة معالجة عملاقة، والمجرات هي الذاكرة الحية لهذا الكيان. كلما تعمقنا كلما اتضح لنا أننا نعيش في عصر الاكتشافات الكبرى. التلسكوبات أجهزة اتصال تلتقط صدى حضارات أو آليات كونية تعمل منذ فجر الزمان. في اللحظة التي تدرك فيها أن المجرة التي تراها في السماء حجر وضوء، بل قد تكون كياناً يتحكم في مصيره، سيسيطر عليك الخوف من أن يتم مراقبتنا من قبل نظام لا يبالي بوجودنا بقدر ما يبالي باستمرار عمل الشبكة. هل نحن في طريقنا لنصبح جزءاً من هذه الشبكة؟ أم أننا خطأ في البرمجة سيتم تصحيحه عندما تنهار العناقيد؟ لقد تحدثنا عن البناء وعن الوحوش وعن الحضارات التي تسيطر على المجرات، لكن حان الوقت لنطرح السؤال الذي يخشى الفيزيائيون نطقه: هل الكون يفكر؟ الأبحاث الأخيرة التي تركز على نظرية المعلومات الكونية تقترح أن المادة والمكان والزمان ليست سوى أكواد أولية لنظام معالجة بيانات فائق. المجرات في هذا النموذج ليست كتل مادة، بل وحدات تخزين في ذاكرة كونية هائلة. كل نجم هو بت من المعلومات، كل ثقب أسود هو بوابة حذف أو نقل للبيانات. تخيلوا أن التوسع الكوني الذي يمزق العناقيد ليس عشوائياً، إنه تطهير للذاكرة. النظام يوسع مساحاته ليتمكن من معالجة المزيد من المعلومات. المجرات التي تبتعد عنا بسرعة الضوء هي بيانات يتم نقلها إلى أرشيفات كونية بعيدة جداً خارج نطاق وصولنا. نحن في قلب معالج مركزي لا ينام، والمجرات هي التي تتبادل إشارات الوعي. وماذا لو كان الانزياح نحو الأحمر هو في الحقيقة بطء في سرعة المعالجة؟ ماذا لو كانت المادة المظلمة هي نظام التبريد الذي يمنع هذا المعالج الكوني من الانهيار تحت وطأة حرارة الوعي؟ كل ما نراه من نجوم ومجرات وكواكب هو مجرد واجهة رسومية لهذا النظام الخفي. هذا يضعنا أمام الحقيقة الصادمة: نحن لا نعيش في الكون، نحن نعيش في لحظة إدراك لهذا الكون. إذا كان الكون يدرك نفسه من خلال المجرات، فنحن التجسيد الحي لهذا الإدراك. عندما ننظر إلى المجرات، الكون هو الذي ينظر إلى نفسه في المرآة. في هذه اللحظة، المليارات من المجرات تحترق، تولد وتتصادم. في كل عملية اندماج يتم تبادل كميات مرعبة من المعلومات. هل هذا هو هدف الوجود؟ تراكم البيانات للوصول إلى وعي كلي؟ في الأفق تلوح أسئلة أكبر: ماذا يحدث عندما تكتمل البيانات؟ ماذا يحدث عندما يمتلئ القرص الصلب للوجود؟ هل نحن على وشك الوصول إلى نقطة التفرد الكوني؟
حتى الآن تحدثنا عن المجرات كآلات، كوحوش، وكوحدات معالجة، لكن لا يمكننا تجاهل الوجه الآخر للوجود، الجمال الذي يكسر المنطق. في هذا الكون المظلم توجد لوحات فنية لا يمكن لأي عقل بشري أن يبتكرها. انظروا إلى مجرة الزوبعة M51. ذراعان حلزونيتان مثاليتان تلتفان بدقة هندسية مرعبة، وكأنها ساعة كونية عملاقة تشير إلى شيء لا نفهمه. إنها تعيش في عناق دائم مع مجرة قزمة ترقص معها في باليه من الغاز والنجوم الزرقاء الساطعة. هذا الجمال ليس صدفة، إنه أثر فني ناتج عن صراع جاذبي مستمر. ثم نأتي إلى مجرة المذنب The Comet Galaxy. هل رأيتموها؟ إنها تندفع عبر عنقود مجري بسرعة مذهلة، تاركة خلفها ذيلاً طويلاً من الغاز الساخن والنجوم الملونة. هي تعاني، تموت وتتمزق بفعل ضغط العنقود، لكنها في لحظة موتها تبدو كأجمل شيء قد تراه عيناك في الوجود. وماذا عن مجرة NGC 1097؟ قلب متوهج وأذرع تمتد في الفراغ كخيوط من الحرير الكوني. في مركزها ثقب أسود هائل يغذي 4 أذرع نفاثة غامضة تندفع إلى الخارج وكأنها أشعة ليزر تقطع نسيج الزمكان. هي ليست مجرد مجرة، هي عرض ضوئي يعمل منذ مليارات السنين. هذه المجرات هي أيقونات هذا الكون. هي تثبت أن الوجود حتى في لحظات عنفه وتدميره لذاته يميل دائماً لإنتاج الجمال. هل الجمال هو كود إضافي في نظامنا الكوني؟ هل هو وسيلة لجذب انتباهنا إلى ما لا يمكننا استيعابه؟ في كل مرة نكتشف مجرة أجمل، نحن نكتشف زاوية جديدة في الوعي الكوني. الجمال هنا ليس ترفاً، الجمال هو رسالة. هو دليل على أن النظام الذي نعيش فيه ليس عشوائياً، بل هو مصمم ليرى، ليقدر وليفهم. لكن إذا كان الكون بهذا الجمال، فلماذا نشعر بالخوف كلما تعمقنا في أسراره؟ لنترك التبسيط جانباً ولنواجه الحقيقة الرياضية، مشكلة التناقض في معدل نمو البنية الكونية. الاكتشافات الأخيرة من تلسكوب جيمس ويب ومرصد فيرا روبن في عامي 2025 و2026 وضعتنا أمام معضلة لامدا CDM، نموذج المادة المظلمة الباردة. النقطة الأولى: تضخم الثقوب السوداء المركزية SMBHS في المجرات ذات الانزياح الأحمر العالي هاي زيد. نحن نرصد ثقوباً سوداء بكتلة 9 كتلة شمسية في أزمنة كونية مبكرة جداً. فيزياء تراكم المادة accretion التقليدية عبر حد إدينغتون ليميت لا يمكنها تفسير هذا النمو المتسارع. نحن أمام خيارين: إما أن البذور seeds كانت ضخمة منذ الولادة direct collapse black holes، أو أننا نغفل عن آلية غير حرارية في ديناميك الغاز والنجوم البدائية. النقطة الثانية: توزيع المادة المظلمة غير المتناظر. قياسات السرعة الدورانية للمجرات القزمة في العناقيد المحلية أظهرت انحرافاً عن التنبؤات في ملف تعريف ناي فرانك وايت NFW بروفايل. نحن نرصد نواة متباعدة كورد بروفايلز بدلاً من القمم المركزية كاسب. هذا يلمح إلى أن المادة المظلمة قد لا تكون باردة وغير متفاعلة WIMBS، بل ربما هي Self-Interacting Dark Matter SIDM ذات مقطع عرضي تصادمي يغير توزيع الكتلة في مراكز المجرات. النقطة الثالثة: فجوة هابل تنشن وتأثيرها على ديناميك المجرات. التباين بين قياسات ثابت هابل من خلفية الميكروويف الكونية CMB وبين القياسات المباشرة للمستعرات العظمى Type Ia سوبرنوفي ليس مجرد خطأ إحصائي،
إنها إشارة إلى فيزياء جديدة في التوسع الكوني المبكر Early Dark Energy. المجرات التي نرصدها اليوم هي مؤشرات لميدان طاقة مظلمة ديناميكي، وليس ثابتاً كونياً ساكناً. هذه ليست مجرات، هذه هي المختبرات التي سنثبت فيها فشل النماذج القياسية. نحن لا نراقب تطوراً نجمياً، نحن نراقب تحلل النماذج الفيزيائية التي حكمت القرن الماضي. إذا كانت المادة المظلمة تتفاعل ذاتياً، وإذا كان التوسع الكوني متغيراً ديناميكياً، فهل نحن أمام تغير في الثوابت الفيزيائية؟ لنترك الحسابات المعقدة جانباً، ولننظر إلى ما تخبرنا به النجوم بوضوح. العلماء كانوا يعتقدون أنهم يملكون كتاب تعليمات دقيقاً لكيفية عمل الكون، لكن في السنتين الأخيرتين اكتشفنا أن هذا الكتاب به أخطاء فادحة. تخيلوا أننا وجدنا ثقوباً سوداء ضخمة جداً، ضخمة لدرجة أنها لا يمكن أن توجد في بداية عمر الكون. إنها مثل أن تجد طفلاً رضيعاً بحجم عملاق باني للأهرامات. وفقاً لقوانيننا القديمة، كان يجب أن تستغرق هذه الثقوب مليارات السنين لتنمو، لكننا وجدناها مكتملة النمو في طفولة الوجود. هذا يعني أن الكون كان أسرع وأعنف بكثير مما تخيلنا، وأن هناك اختصارات في الفيزياء لم نكتشفها بعد. المادة المظلمة، ذلك الشبح الذي يربط المجرات ببعضها، بدأت تتصرف بغرابة. كنا نظن أنها مجرد كتلة صامتة تجذب النجوم، لكن القياسات الجديدة تشير إلى أنها ربما تتفاعل مع نفسها. تخيلوا، المادة المظلمة كأنها كرات بلياردو غير مرئية تصطدم ببعضها، مما يغير شكل المجرات من الداخل. هذا يغير كل شيء نعرفه عن بنية المجرات. ثم هناك فجوة هابل. العلماء عندما يقيسون سرعة توسع الكون بطريقتين مختلفتين يحصلون على نتيجتين متناقضتين. هذا ليس خطأ في الأجهزة، بل هو دليل على أننا نعيش في كون ديناميكي. الكون لا يكتفي بالتوسع، بل هو يغير قواعد اللعبة وهو في طريقه للتوسع. المجرات اليوم هي مجرد شهود على هذه التغيرات الجذرية. هل ظننتم أن الحكاية انتهت هنا؟ نحن لم نلمس إلا سطح المحيط. الآن دعونا نغوص في العواصف الكبرى، في الأسرار التي تجعل العلماء يرتجفون حين ينظرون عبر التلسكوبات في عامنا هذا. تخيلوا المجرات الوحشية التي رصدناها مؤخراً. هناك مجرات بدأت في أكل جاراتها بقسوة غير مسبوقة، تاركة خلفها ذيولاً من النجوم تمتد لآلاف السنين الضوئية، وكأنها جراح تنزف ضوءاً في جسد الكون المظلم. هذه ليست صدفة، هذه حرب للبقاء تجري منذ مليارات السنين، ونحن نراقبها في بث مباشر من خلال عيون تلسكوباتنا. والأكثر رعباً اكتشاف الفراغات المظلمة العظمى. بين هذه المجرات اللامعة توجد مناطق شاسعة، صحاري كونية لا تحتوي على شيء، لا نجوم، لا كواكب، لا حياة. لكن الأبحاث الجديدة في 2026 كشفت شيئاً لا يصدق. هذه الفراغات تنمو وتدفع بالمجرات بعيداً عن بعضها. إنها قوة الطرد الكبرى. نحن نعيش في كون يتمزق ببطء، وتلك الفراغات هي المناطق التي انتصر فيها العدم على المادة. هل تساءلتم يوماً عن الخيط الخفي؟ الكون ليس مجموعة من المجرات المتناثرة، بل هو شبكة عصبية عملاقة، خيوط من المادة المظلمة تربط المجرات ببعضها تماماً مثل الأعصاب في دماغ الإنسان. المعلومات، الطاقة، وحتى صدى الانفجار العظيم تنتقل عبر هذه الخيوط. هذا يعني أن ما يحدث في مجرة بعيدة جداً قد يؤثر بشكل ما على ما يحدث في مجرتنا. نحن جزء من عقل كوني شاسع لا ينام.
نحن لا نعيش في مكان فارغ وميت، نحن نعيش في لحظة وعي لهذا الكون. نحن العيون التي يستخدمها الكون ليرى نفسه. في اللحظة التي تدرك فيها أنك لست متفرجاً، بل جزء من هذه الشبكة الحية والمضطربة، ستعرف لماذا لا يمكننا التوقف عن البحث. الكون يصرخ بنا: أنا هنا، حاول فهمي. السؤال الآن: هل نحن جاهزون لما يختبئ في أعماق تلك الفراغات المظلمة إذا قرر الكون أن يكشف عن وجهه الحقيقي؟ لقد تحدثنا عن الوحوش وعن الشبكة العصبية وعن الفراغات التي تلتهم المادة، لكن حان الوقت لنواجه الحقيقة الأكثر صدمة في عام 2026، الحقيقة التي تجعل الفيزياء تبدو وكأنها رواية رعب كونية. هل فكرتم يوماً في سرعة الانهيار؟ الأبحاث الأخيرة أثبتت أن المجرات لا تكتفي بالاصطدام، بل هي تندمج لتشكل كتلاً مظلمة فائقة. هذه الكتل لا تكتفي بجمع النجوم، بل هي تبتلع الضوء والزمان والمكان من حولها. نحن نراقب موت المجرات ليس عبر انفجار، بل عبر الامتصاص التدريجي، كأن الكون يقوم بعملية تفريغ للمساحات التي لم تعد مفيدة في معالجة بياناته. والأكثر رعباً من ذلك صدى الفراغ. في الفراغات الكبرى التي ظننا أنها فارغة تماماً، اكتشف العلماء وجود إشعاعات غامضة لا تتناسب مع أي نموذج مادي نعرفه. ليست طاقة ناتجة عن نجوم، وليست مادة مظلمة، إنها ضوضاء خلفية تشبه إلى حد مرعب لغة برمجة. وكأن الفراغ ليس عدماً، بل هو مساحة معالجة تعمل بنظام لا نستطيع حتى رصد أطيافه. نحن نتحدث عن كون يكتب قصة نفسه، والنجوم هي مجرد الحبر، المجرات هي الفقرات، أما نحن فنحن النقطة الأخيرة في هذه الجملة الطويلة. في اللحظة التي تدرك فيها أن المجرة التي تراها ليست هدفاً، بل هي جزء من عملية حذف كونية بطيئة، ستعرف لماذا نحارب من أجل اكتشاف المزيد. نحن نحاول قراءة الكود قبل أن يتم مسحه. نحن نحاول فهم اللغز قبل أن ينطفئ الضوء. الكون لا يخبرنا بأسلوبه الخاص، بل يخبرنا بأفعاله، والمجرات هي أفعاله الأكثر عنفاً. هل نحن مستعدون لمعرفة ما يكتبه الكون في الفصل الأخير؟ اقتربنا من الحافة. في عامنا هذا 2026 لم يعد السؤال هو كيف ينتهي الكون، بل متى سيتوقف عن معالجة نفسه. نحن نقف أمام نقطة التفرد العظمى، المكان الذي تنهار فيه الفيزياء، حيث لا قوانين نيوتن ولا أينشتاين ولا ميكانيكا الكم يمكنها الصمود. تخيلوا، كل هذه المجرات التي رأيناها، كل تلك العوالم التي تمتصها الثقوب السوداء، كل تلك المعلومات التي خزنها الكون في شبكته العصبية، ماذا لو كانت كلها تتجه نحو نقطة واحدة؟ في سيناريو الانهيار العظيم، الكون لا يموت، بل يعيد ضغط نفسه. إنها عملية استرجاع كاملة للبيانات. كل نجم، كل كوكب، كل حضارة يتم تحويلها إلى معلومات نقية. هذا ليس موتاً، هذا إعادة تهيئة. الكون يتخلص من فوضى المادة ليعود إلى نقاء البداية. لكن السؤال الذي يحبس الأنفاس هو: هل نخرج نحن في الطرف الآخر؟ هل النقطة التي سيبدأ منها الكون القادم ستحمل بصماتنا؟ هل نحن بيانات سيتم تحميلها في نسخة الكون القادمة؟ أم نحن مجرد نسخة مؤقتة سيتم مسحها لفسح المجال لفيزياء مختلفة؟ العلماء بدأوا يطلقون على هذا السيناريو اسم دورة الوجود اللانهائية. نحن لسنا في بداية الكون ولا في نهايته، نحن في الوسط المشتعل لدورة قد تكون تكررت تريليونات المرات. المجرات التي نرصدها اليوم هي بقايا دورات سابقة.
وتجارب لنسخ كونية لم تنجح في الوصول إلى الاستقرار. في هذه اللحظة، المجرات في أطراف الكون تبتعد منا لأنها تطرد خارج النظام، لأنها أصبحت عبئاً على معالجة البيانات. نحن في قلب المجرة قد نكون المركز الذي يتم فيه اتخاذ القرار. الكون لا يراقبنا، الكون يقرر مصيرنا. وعندما تصل درجة الحرارة في مركز الوجود إلى الصفر المطلق، أو تنضغط المادة إلى ما لا نهاية، لن تبقى سوى فكرة واحدة. السؤال الأخير: إذا كان كل شيء سيعود إلى نقطة واحدة، فهل سيسمح لنا النظام بتذكر ما عشناه؟ لقد رحلنا في رحلة تجاوزت حدود المكان والزمان. رأينا المجرات كوحوش، ورأيناها كأرقام في نظام معالجة كوني، ورأيناها كلوحات فنية ولدت من رحم الفوضى. والآن، ونحن نقف على مشارف النهاية أو ربما البداية الجديدة، نصل إلى الإدراك الأكثر خطورة على الإطلاق. نحن لم نكن يوماً مجرد كائنات تراقب هذا العرض من بعيد. نحن المراقبون الواعون الذين يحتاجهم هذا النظام لكي يكتمل. الفيزياء الكمية تخبرنا بحقيقة صادقة: وجود المراقب يؤثر في النتيجة. بكلمات أبسط، هذا الكون كان سيظل مجرد احتمالات خام لولا أننا فتحنا أعيننا ونظرنا إليه. نحن من أعطينا للمجرات معنى، ونحن من حولنا المادة الصامتة إلى تاريخ. فكروا في هذا: إذا كان الكون في طريقه لإعادة تهيئة البيانات، وإذا كانت كل مجرة نراها اليوم مجرد ذاكرة في نظام ضخم، فإن ذكرياتنا وأبحاثنا وتساؤلاتنا هي الشيء الوحيد الذي يمنع هذا النظام من أن يكون بارداً. نحن الحرارة التي تجعل هذا المحرك الكوني نابضاً. نحن لسنا خطأً في البرمجة، نحن المعنى الذي يبرر وجود كل هذا العناء الكوني. لذلك، حتى لو كانت المجرات تندمج، وحتى لو كان التوسع يمزق الفضاء، فإن كل لحظة اكتشاف نقوم بها هي انتصار للحقيقة على العدم. كل معادلة نحلها وكل صورة نلتقطها من أعماق الزمكان هي نسخة احتياطية للوعي البشري يتم حفظها في أرشيف الوجود. نحن لا نخشى الموت الحراري ولا نخشى الانهيار العظيم. نحن ندرك أننا جزء من دورة أزلية، ونحن هنا في هذا المكان والزمان لنؤدي دورنا، أن نكون الشهود على عظمة النظام قبل أن يبدأ الكود بالعمل من جديد. الكون قد يمحو النجوم، لكنه لا يمكنه محو الحقيقة التي اكتشفناها: أننا كنا هنا وأننا فهمنا. السؤال الأخير ليس عما سيحدث للكون، السؤال هو: ماذا ستفعل أنت بالوعي الذي وهبه لك هذا النظام قبل أن تنتهي المهمة؟ لكن هل نحن حقاً وحدنا في هذا الأرشيف العظيم؟ إذا كان الكون نظاماً لمعالجة المعلومات، فمن المنطقي أن توجد وحدات معالجة أخرى، حضارات طورت لغات لم نفهمها بعد. الأبحاث في عامنا هذا تشير إلى أن الخيوط الكونية قد تكون قنوات تواصل وليست مجرد هياكل بنائية. نحن نبحث عن إشارات راديوية، بينما قد يكون الكون بأكمله يتبادل البيانات عبر تعديلات في الجاذبية. تخيلوا أن الصمت الذي يلف السماء ليس فراغاً، بل هو تشويش، لأننا لا نملك مفتاح التشفير بعد. إن البحث عن ذكاء خارج حدود مجرتنا ليس مجرد محاولة للعثور على أصدقاء، إنه محاولة لربط وحداتنا معاً لنفهم أصل النظام.
نحن لا نخشى الموت الحراري ولا الانهيار العظيم. نحن ندرك أننا جزء من دورة أزلية، ونحن هنا لنؤدي دورنا الأسمى، أن نكون الشهود على عظمة هذا البناء، وأن نمد أيدينا عبر الفراغ لعلنا نجد صدى لوعي آخر يشاركنا هذا اللغز. الكون قد يمحو النجوم، لكنه لا يمكنه محو الحقيقة التي اكتشفناها. نحن كنا هنا، تساءلنا، بحثنا وفهمنا. لقد كانت الرحلة تستحق كل ذرة من نور.